هلا والله طيبين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. ومثل ما انتم شايفين اعزائي الكرام، هون نزل عنا حدث جديد، العودة الى المدرسة مع Free Fire. لهيك اعزائي الكرام اذا انتم جاهزين خلينا نقول بسم الله واكسبوا الصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. ما تنسوا بس لايكات وشيرات وجمع بركة عليكم. خلينا نقول بسم الله معلم الوضع اليوم معلم العودة الى المدرسة، يا الهي الروعة. okay، عندنا هون حدث جديد، تمام. عندنا هون الثلجة جديدة كما ترون اعزائي الكرام، ثلجة معلم القطة الداخلة بألف حيط معلم، ما يفهم شو عم بيصير معلم، قطة شكلها القطة عم تدرس حبيبي والله. عندنا هون رقصة جديدة لا يمكن لك اللمس، okay تمام. وعندنا هذا ال skin معلم، skin الصف الابتدائي الاعدادي الثانوي حبيبي والله. okay يا شباب، الله يسعد اياكم. قول بسم الله، let's go، بلاش نلقلق، يلا بسم الله. okay هنشوف حظنا اليوم معلم شلون الوضع راح يكون. okay هي اول ضربه، نشوف الوضع شلون راح يكون اليوم. يا سلام. okay token، ما في token شو يا معلم؟ تخربطت، ما في token هون يا معلم، هون ما في token. okay ما في شيء هون. okay عندنا هون الحصل عليه 100. okay هون الوضع كيف؟ اوه عم بيعطونا اوه ال token الاخضر، يا سلام. هذا لازم بلشت يعني اجمع فيه شوي شوي، يعني حبيبي والله عم نجمع فيه شوي شوي لحتى نضرب ذاك الحدث الكبير معلم، خلي يكون عندنا شوي توكنات اسطورية. اوبا هون شو صار عندنا معلم؟ 44. هات لنشوف حظنا. ال token الاخضر عم يعطينا، شايف انا لحد الان والله صح، والله عم بيعطونا token اخضر كثير. okay الثلجة اول اي skin يا ول، skin اعطونا شي skin يخرب بيتك. هلو okay ها هلا رح يطلع لي شيء لانه بصير حظ. وهيك حصلنا اول شيء ال skin. نعمل تزويد ال skin معلم ونشوف. اوه شو هي نظارته؟ شوف ال skin معلم، صح skin يعني ماشي حاله، متواضع نوعا ما، هيك خفيف لطيف simple. okay هي نظارات ال skin ولا نظارات شيء ثاني معلم؟ هي بس بشوف، ما اعتقد هي نظارات ال skin، لا هي نظارات شيء ثاني. وين جايب النظارات معلم؟ بس والله النظارات طلعت تمام مع ال skin صراحة. شيء بلوز نحط، شو نحط معلم؟ غير والله نحط هي، اسمه ايه؟ والله حتى هي معلم طالع حلو مع ال skin كمان، شو رايكم؟ تمام نرجع لورا هيك، هي زبطنا ال skin، ندخل الان بعد شوي نجربه. حلو حلو حلو. okay bro نرجع الصف الاستبدائي ونحاول نجيب الرقصة والثلج يا جماعة. بسم الله. الطقسة الطقسة الرقصة يا معلم، الرقصة يا بشري، الرقصة ولا الثلجة. اوبا يا سلام، وهي اعطونا الثلجة يا شباب، امورنا طيبة. يا سلام عليك. هون حصلنا الثلجة، هلا بقينا نجيب هالرقصة الجميلة كمان بنفس الوقت. تمام التمام، هات لنشوف الوضع شلون. اولي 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 الثلجة الرقصة، الرقصة ولا الثلجة ولا شلون؟ okay والله حظنا الزفت يا جماعة، اللي شايفوا ما بده يعطونا الظاهر معلم الرقصة. هاي هان هون قربت قربت، ها هون هي هلا هي هي راح يعطونا. شوف شوف معلم بس حظ 100. اوبا وهي جبنا الرقصة اكيد معلم، مبينة معلم لانه الحظ هون وصل تمام تمام. حلو هيك بيكون جبنا اشيانا كلياته. بس ولكن عندي شوية فضول، عندي شوية فضول يا جماعة. الفضول اللي عندي شاب بدي اروح على هذاك الحدث الكريستال لاشوف شو فيه ما فيه معلم. مثل ما انتم شايفين هون ورا كم صار عندنا؟ صار معي الان 1143 حبة يا شباب. يا سلام، يعني اذا كل لفه معلم، انا صراحة انا هالسكنات يعني ما بدي اياهم، ما بدي اياهم، انا بدي هذا ال skin، هذا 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 كمان حلو. okay اوه هذا جديد، هذا ايمتى نزل هذا؟ نفسه كان قبل؟ اوه والله في سكنات حلوة صراحة. شو في كمان هون معلم؟ لكن رح نخليها على جنب، ان شاء الله ما ينتهي الحدث ابدا، ان شاء الله الحدث هذا يبقى يعني لقدام، لانه معلم والله معلم صار لي يعني ايام عم بصبر مشان اجيب هذا هذا نضرب هذا الحدث يا جماعة. okay okay الان شو رح نعمل يا شباب؟ الان رح ندخل نشوف ال skin ونعمل تثبيت للرقصه اللي اخذناها من شوي. الرقصة اين هي؟ الرقصة الجميلة اين هي؟ ها ها هي هي، راح نبدلها بهالرقصة ال booyah. تمام اوبا ايش ايش booyah. okay يا عم خليها حطوا تشغيل تلقائي للرقصة اثناء ال booyah، يعني ما نحصل على ال booyah. تمام وحاطين الرقصة ندخل نشوفها بعد شوي، وندخل على الأسلحة، متجر الأسلحة، القنبلات والثلجة ال يا اخي والله الثلجة والله ما شفتها من ورا. كتاب كده معلم. والله صراحة يا معلم رجعتنا لايام الدراسة، ما دراسة معلم حبيبي والله معلم. okay خلينا ندخل على وين ندخل هالمرة؟ المتسابق كوني. هاي شنو؟ شو الحدث يا شباب؟ اول مرة بشوفه. اوبا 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 اوبا. ندخل هذا المتسابق ونشوف معلم هذا الحدث، هذا ال mode صراحة ما شفته. يلا ندخل معلم، يلا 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 نشوف المتسابق كوني معلم شو الوضع، باللوز ولا مش باللوز المتسابق كوني. يا بسم الله. okay هي دخلنا معلم، وهي ال skin امامنا. يا سلام، معنا الكاسح. الله يا سلام يا سلام، skin simple simple على الاخير، مش باللوز. okay bro، هلا طيبين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ بالحال رح ننزل معك مع الكاسح معلم. اوه اوبا، انا مثل الطايره. ول شوف تحت معلم 800 و400 ال HP. الويل الله يستر. okay رح ننزل هون اوه والكاسح معلم، الكاسح معلم، خليك وضعك باللوز. شو هذا معلم؟ ما نزل من تعرفوا what the hell؟ ايش هذا؟ الشباب نقلب خف السيارة هي ولا شلون؟ دخيل الله حد يفهمني ايش عم يصير هون معلم؟ ما نقدر ننزل ولا شلون؟ الو اوبا اوبا يا اخي، هاي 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 كسح كسحون معلم. وين ما في loot يا الله. روح كسر دي، يلا روح يلا بدل. لا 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 لازم اضرب معلم. يلا اوه يلا يلا كسح السوق، كسح كسح يا ول، كسح سوق يا ول، يا ول كسح سوق يا رب بيتك. كسح معلم روح يلا كسح. انت كاسح ندخل يخرب بيتك يا ول. كاسح ارجع لورا. ايوه كفو، ايوه ايوه ايوه. لا على اليمين كاسح، لف على اليمين. ايوه لا على اليسار، على اليسار كاسح. ايوه هات هات ابوس ايدك، هات هات خليني اسوق كاسح. دخلتنا بألف حيط كاسح. عليهم كاسح، هات ابوس ايدك، هات هات لا تندمني وقت. ايوه ها كاسح بلش يركز، حلو. يلا كاسح كاسح كاسح، هات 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 استلم، هات ضيعتنا كاسح ضيعتنا. هات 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 استلم ابو شوك، هات. okay والله شايف ايوه شوف كاسح، شوف كاسح عم بضرب ولا شو؟ اوبا هاي اوه بينط من هون، حلو يا اخي. شو ال mode؟ اصبر. والله انا ازفت من كاسح معلم. ال zone ال zone معلم. ايوه نكمل هيك. يلا كاسح تستطيع. ايوه نروح على اليمين شوي. اي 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 كاسح عم معلم، كاسح تحت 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 كاسح، اعطيه. ايش هذا؟ اوبا ايش صار هون؟ ول شو ال mode معلم؟ هاي الله شو هذا؟ ايش هال mode هذا يا جماعة؟ متى نزل هذا ال mode؟ ول ايش فيه؟ ايوم هات كاسح، هات انا بستلم. ايوه اي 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 انضرب. هذا هو يا الكاسح، يا الكاسح. oh no متنا انا وكاسح، متنا رحنا فيها. بس صراحة ال mode حلو والله ما شفوا شيء. okay شباب رح ندخل معلم على شوي على التدريب هيك ونشوف، بس هيك نشوف بشكل سريع هاي الثلجة اللي جبناها من شوي. okay وحتى الرقصة ما شفناها صراحة، هيك رح نشوف شكل الرقصة هاي. ايوه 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 الله الله عليك يا جميل. وندخل هيك على التدريب نجرب الثلجة. تمام وين هي؟ okay okay ناخذ البربر معلم، نبربر شوي نشوف الثلجة كيف شكلها يا جميل. السلام عليكم شباب كيفكم؟ هي الثلجة معلم. ول خرب بيت الثلجة والله شكلها كبير يا زلمة. ول ابو شريك عم نجرب الثلجة، ابو شريك خلينا نعرف نجرب الثلجة ولو ما يصير هيك يا اخي، بدنا نجرب الثلجة معلم. السلام عليكم. عليكم. شو رايك بالثلجة معلم؟ الله عليك عليكم، والثلجة الأسطورية معلم فرج، القطة الأسطورية، الثلجة الأسطورية، يا سلام. خلينا نرقص معلم الرقصة الأسطورية. هلا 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 إيه. خلينا عم نرقص يا أخي. okay شباب الله يسعد ليكم اعزائي الكرام، هيك بيكون انتهى مقطعنا اليوم، ان شاء الله استمتعتوا بهذا المقطع الخفيف اللطيف الجميل. okay كالعادة يعني معلم بعرف يعني جميل. هيك شباب نتمنى لكم جمعة مباركة عليكم، ونتمنى لكم يوم سعيد ويوم سعيد وسهرة سعيدة وجمعة مباركة، ونشوفكم على بكير وبكير شو. يلا شباب سمع عليكم، يلا شباب شوفكم، لا تنسوا باللايكات ها.